يا اهلا وسهلا فيكم على واحد الاحساء، ويسعدني اشتراككم في القناه اليوتيوبيه. اليوم جايب لكم تقرير فريد من نوعه عن اول محميه طيور مغرده في الاحساء، وهي الاكبر في الاحساء من عام 1438. خلونا نتعرف عليها. يا حمامة روحي على بر السلامة، يا حمامة روحي على بر السلامة، يا حمامة روحي على بر السلامة. حياكم الله، السلام عليكم، حياكم الله في محمية فلايجو للطيور النادرة. حياكم الله. طبعا تأسست المحمية عام 1438 شهر 1 محرم. طبعا فيها أنواع من الطيور تقريبا 25 نوع. فيها طبعا البلبل الحساوي، فيها البلبل المغربي، فيها الكيروان، فيها البدي الافريقي، فيها الطقطق، فيها ما شاء الله جميع الطيور اللي هي المغردة. متى تأسست؟ عام 1438. كم مساحة الحديقة؟ تقريبا إجماليا 500 مساحتها. جميل. الهنتين طبعا. كم ارتفاعها؟ ارتفاعها 4 متر. طبعا يوجد فيها اللي هو صوت الرعد والمطر السنافر. ممكن نسمعه؟ بعد ان شاء الله شويه بخليك ان شاء الله تسمع اللي هو صوت الرعد والمطر. متى اوقات دوام الحديقة؟ طبعا اوقات من الساعه 6 صباحا الى الساعه 6 مساء. وكم رسوم الدخول؟ طبعا الرسوم 20 ريال الفرد الكبار، والاطفال 10 ريال. قلت دلوقتي الاحتياجات الخاصة وبعض الفئات ما تاخذ عليهم، الا وهي عليهم طبعا مثل ما تشوفون في الحديقة مؤثرات صوتية ومن صوت الرعد، وايضا امطار صناعية. خلونا نشوف الشترية جميلة. ها شفتوا الامطار صناعية وصوت الرعد. في إمكانية الجلسات هنا. طبعا أنا أصور وحامل الشترية والمظلة. شو الأجواء الحلوة أستاذ خالد؟ يعطيك العافية صراحة، جميلة. وما قلت لي شنو الصعوبات اللي تكلمني عن الصعوبات اللي واجهتك في الحديقة، وهل أنت اللي دربتهم؟ نعم، انا اللي روضتهم ودربتهم. وتعرف صعوبة طبعا الصعوبة الطيور، يعني اللي حطيت الجو المناسب لها مثل المطر، صوت الرعد، الزراعة لها. بسألك عن طريقة علفهم، العمال الموجودين، التنظيف كيف؟ طبعا عندي عمال وقت الدوام اللي هو تنظيف، ينظفون ويعلفونهم كل شيء، يعني موجودين على طول 12 ساعة موجودين العمال. هل الأعلاف تكلف؟ هل في عناية مثلا من دكاترة بيطريين أو غيره؟ اي نعم، يعني كل شهر يجيني دكتور بيطري ويكشف على طيور ويعطيني أدوية لهم، وقاية لهم، ويشوف الطيور كلها عشان يكون ما في أمراض عندي داخل اللي هي المحمية، يعني أحرص على. تكلم عن أوقات التزاوج، هل في أشهر معينة؟ طبعا في شهر اللي هو 2 إنجليزي يكونون التكاثر والتزاوج والتصريح كل شيء، يعني يكون في شهر اللي هو البرد، وقت البرد. هل في محاكر معينة أم في عشوش، أنا مهيئ لهم عشوش داخلية بحيث إنه ما يكونون مثلا الزوار يزعجونهم. يكون طبعا العصافير المغردة يحبون الشيء العالي، يعني العش العالي. جميل. وهل ربيت البلبل الحساوي؟ نعم، ربيت البلبل الحساوي، الكناري،
واجد يعني عندي هنا تربيه واجد عندي. وكيف ربيتهم يجون على اليد يعني ياكلون على يدك؟ والله ذي فيهم ربيتهم هم صغار، وفيهم ربيتهم روتهم وصاروا مع اللي انا مربيهم. يا اخي شو الجمال هذا، شو الابداع في هالمربيين الاحسائيين، في الاحسائيين ما شاء الله. حديقه يعني للطيور خاصه ويجمعها بمجهود شخصي وتكلفه شخصيه، صراحه يعطيه الف عافيه منشئ هذه الحديقه. أيضا بإمكانك بعد ما تتفرج على حديقة طيور في غرفة إحسائية تراثية، اللي يحب يتفرج عليها هذا تبع على الفلة والمقرة الحلوة الجميلة. هذه بنفرجكم على الغرفة الإحسائية مؤثثة بالأثاث القديم. شوفوا عطنا فكرة أستاذ خالد عن هذا العريش الطيب الجميل. طبعا العريش كون لا يسعني في نهاية هذا اللقاء إلا أن أشكر الأستاذ خالد الكليب على سعة صدره وكرم الضيافة وإتاحة لنا الفرصة على تصوير هذه المحمية الجميلة. يعطيك ألف عافية. هل من كلمة أستاذ خالد؟ الله يعطيك العافية، وما قصرت اللي هو قناة واحد الأحساء، صراحة ما قصرت وأعجز الشكر يعني. بيض الله وجهك ولا قصرته يعني. ألف شكر لك. الله يسلمك. الله يعافيك. إن شاء الله عجبكم التقرير عن أول وأكبر حديقة طيور مغردة في الأحساء، وتقبل تحياتي وفي أمان الله.